السلام عليكم الاخوان الاخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد، عمل جديد. العمل تاع اليوم هو ناموسيه tapisserie، موديل رائع صراحة. هذا الموديل هذا عجبني بزاف، زائد اننا كنربحوا المساحة، كنربحوا داك المكان تحت الماطله، كيهزنا بزاف نتاع الحوايج. ما تخيلوش شحال ممكن اننا نديرو نتاع الحوايج هنايا، يعني كنربحوا l'espace. نتمنى يكون عجبكم العمل. فهاد الزبون هذا ما بغاش يمشي عند صحاب tapisserie direct، خاف انه يكون الخشب ماشي صحيح وما تكونش الجودة عالية، فلذلك جا عندنا وخدمنا له الناموسية، وحنا اللي تكلفنا بال tapisserie، دينا الموديل، الصورة نتاع الموديل اللي بغا عند مول ال tapisserie، وخدمنا له الموديل، والنتيجة كانت رائعة. هذاك اللي كتشوفوه راه ماشي زاج، هذاك كيشبه المراية ولكن هو ماشي مراية، هو بلاستيك داير بحال البليكسيغلاس، واللي فوقو راه l'éponge ومغلف بالثوب. يعني الخدمة تاع ال tapisserie راكو كتعرفوها. فكانت نتيجة جميلة جدا. بالنسبة للثمن تاعها، الناموسيه بلا تغلاف خدمناها له ب 4000 درهم زائد 3000 درهم تاع ال tapisserie، يعني المجموع كانت 7000 درهم. هاد الناموسيه هذه مشات للخارج. نتمنى يعجبكم العمل وتكونوا ديتو فكرة. بالنسبة للناس اللي كيكونوا ماشي في مدينة وجده، ربما يديو فكرة، يديو موديل. وهذا الشيء ما كان ضروري ضروري الاخوان تعطوني الراي نتاعكم في les commentaires، قولوا لي كي جاكم العمل، وما تنساوش تشجعوني ب j'aime ايضا. وشكرا بزاف، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ومرحبا بالجميع، المحل يتواجد في مدينة وجدة، حي لازاري. شكرا بزاف الاخوان، ونتلاقاو في العمل الجاي ان شاء الله مع فيديو جديد ومعلومات جديدة.